السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتابعين الأعزاء، تبارك الله عليكم. الإخوان اللي كيشاهدنا أول مرة يفعل زر الجرس ويدير الاشتراك ويخلي لنا لايك ويخلي لنا التعاليق ديالو باش يبقى يوصلك إن شاء الله ديما الجديد. وحنا ديما في هذا عالم السيارات، ديما إن شاء الله كنمشيو كنبحثوا باش ندوزو لكم السيارات اللي كيعجبوكم. اليوم إن شاء الله وإلا كمل الله جينا عند واحد الصديق عنده مجموعة السيارات كما كتشاهدوا. الناس اللي كتبحث على السيارات، بزاف ديال الناس كيصيفطوا لي في الكومونتيرات واش كاينه السيارة الفلان فلانيه، واش كاينه السيارة الفلان فلانيه، واش كاينه السيارة الفلان فلانيه. اليوم حاولت ان شاء الله نجي وندير فيديو شامل على مجموعة من السيارات، مجموعة يا اخواني كتسمعوا مجموعة من السيارات. الاخوان نتوما غتشوفوا، واللي كيقلب على شي حاجة ان شاء الله غنخليو رقم الهاتف ديالنا ان شاء الله يتواصل معنا ونعطيوه les modèles ونعطيوه الثمن ونعطيوه فين كيتواجدوا هاد السيارات هادو ان شاء الله. والله يوفق الجميع. الاخوان ما تنساوناش من les likes ومن ال partage ومن التعليق. حاولوا تبارطاجيو معنا هذا الفيديو. حاول انت اللي كتشاهدني او انت اللي كتشاهديني ديري les j'aime باش يطلع لي الفيديو، باش يتلونسا لي الفيديو عند ناس وحدين اخرين ونكسب وجوه وحدين اخرين كما كسبتكم نتوما بالفضل ديال الله تعالى وتبارك. ويلا بينا الاخوان نمشيو مباشرة نشوفوا هاد السيارات هادو اللي جبنا لكم اليوم. نبداو الاخوان على بركة الله. كما كتشاهدوا كاين هاد السيارة هادي هيليكس، تويوتا هيليكس. كاين هاد السيارة ميتشي ال 200. كاين الاخوان عنده هاد السيارة هادي 208. كاينه الميتشي ال 200 كما كتشاهدوا الاخوان، موجود الحديد. خليكم معنا الاخوان، الا كنتو كتبحثوا على شي حاجة راه غتلقاوها في هذا الفيديو الاخوان. كاينه الهيليكس تويوتا كما كتشاهدوا، حتى الاخوان كيسولوني، كاين اللي كيسولني على التويوتا، اخويا شوف لنا التويوتا. انا حاولت ندوزكم بزاف ديال السيارات الاخوان. نزيدو نمشيو مباشرة اخوان. كاينه هاد المرسيدس كما كتشاهدوا. غنعطيوكم les modèles الاخوان، غنعطيوكم المسائل. كاين الاخوان هاد الفيات دوبلو كما كتشاهدوا هاد السيارة هادي. كاين الاخوان هاد الكونغو. كاين الاخوان هاد الكونغو هادي. يعني اللي كيقلب على شي حاجة الاخوان يتواصل معنا في الهاتف ديالنا ان شاء الله، وندوزو لكم الموديل ديالها والثمن ديالها. وراه كاينه حتى الكريدي، مثلا الانسان الا بقات له شي مليون ولا شي حاجة راه كيديروا حتى الكريدي الاخوان، يعني باش تعرفوا شنو كاين. كاينه هاد السيارة هذا راه كنت فايت دوزتها الاخوان في القناة عندي، هاد الكونغو sur commande هادي. كاينه هاد الداسيا الاخوان، double coulisse، سد البيبان، كل حاجة نعطيوكم الموديل ديالها الاخوان. كاينه هاد الهيونداي الاخوان هادي ما شاء الله، نتوما كما كتشاهدوا. كاينه هاد الفياط فريغو الاخوان، الناس اللي كيديروا التجارة، اللي كيديروا شي حاجة بحال هكا، يعني التجارة ديال شي حاجة اللي كتحتاجوا فيها، الفريغو راه كاينه هذه، ها هي فياط فريغو. كاينه هاد البيجو هذه الاخوان، واللي كيسول على شي حاجة يتواصل معنا في الرقم ديال الهاتف ان شاء الله، وما يكون غير الخير الاخوان. كاين هاد البيجو هادي، هادي الداسيا اللي دوزنا لكم. كاينه هاد الداسيا هادي كوميرس، هانتوما كما كتشاهدوا كوميرس. كاينه هاد الداسيا هادي كوليسه وحده، هاد الجهة هادي ما جايباش فيها الباب، جايبه كوليسه وحده هادي. وكاينه الاخوان هاد التي بي هادي، اللي عجباتو شي حاجة يتواصل، مازال موجود الحديد علاش ما قلبتو الاخوان، اللي عجباتو شي حاجة يتواصل، موجود الحديد وعلاش ما قلبتو. كاينه هاد الاكسبريس ما شاء الله، هانتوما كما كتشاهدوا كاينه هاد الاكسبريس الاخوان. بالنسبة للاخوان لهاد الداسيه هذه 6 البيبان 2013، الموديل ديالها 2013. بالنسبة لهاد الداسيه هذه ها هي 5 البيبان، الموديل ديالها 2015. بالنسبة للفيات دوبلو هذه اللي دوزنا لكم، هاد الفيات دوبلو هذه اللي دوزنا لكم ها هي موديل فيها 2014، سيارة مازال نقية. بالنسبة لهاد التي بي الاخوان كما كتشاهدوا الموديل ديالها 2011. غنمشيو مباشرة الاخوان ندوزو لكم واحد الداسيا لوغان، نمشيو حتى هي ندوزوها لكم الاخوان. مجموعة من السيارات الاخوان، حاولت مع كثرة الميساجات وكثرة الناس كيصيفطوا لي وكيقولوا لي كل واحد شنو الطلب ديالو، ما نقدرش نلبي لكم الطلب ديالكم كاملين، ولكني كنحاول ما امكن ندير في المجهود ديالي، لحقاش قصدتوني وصيفطتوا لي وحطيتوا الثقة ديالكم فيا، والله شهد عليا الا كنحاول ما امكن اللي طلب لي شي حاجة نجيبها له ولا نصور له السيارة ونصيفطها له، ولا راه كندير المجهود كبير الاخوان باش نلبي الطلبات ديال المتابعين. الاكثرية ديال المتابعين كيصيفطوا لي لا من الفيسبوك ولا من اليوتيوب. المهم الاخوان انا حاولت ندوز لكم، ولا طلبتوا شي حاجة انا رهن الاشارة الاخوان، نصور لكم السيارات ونصيفطكم. غنمشيو مباشرة نشوفوا هاد الداسيا لوغان. داسيا لوغان الاخوان هي هذه، ها هي كما كتشاهدوا حتى هي كاينه. بالنسبة للموديل اللي فيها موديل 2008 الاخوان كما كتشاهدوا هاد السيارة هذه كما كتشوفوا السيارة قدام عينيكم، موديل فيها 2008. اللي كيسول على شي حاجة الاخوان وبغاها ان شاء الله كل شيء موجود كما كتشاهدوا. الحديد موجود الاخوان، الحديد موجود ومازال كاين الجديد الاخوان، انتم كما كتشاهدوا. غنمشيو الاخوان ندوزو لكم واحد السيتروين بيرلانغو الريفتر، وندوزو لكم الموديل ديالها، وإلا عجبتكم تواصلوا معنا. المهم انا حاولت ما امكن نعطيكم غير les détails ديال الموديلات. المهم السيارات موجودين بزاف، والموديلات اللي طلبتوا لي او لا السيارات اللي طلبتوا لي نعطيكم الموديل ونعطيكم الثمن. ما بغيناش نلونسيو الثمن، علاش؟ كتبقى على حسب الرغبة ديال الزبون. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا نعطيوه الثمن ديالها. انتم الاخوان اللي عجبته هاد الداسيا الاخوان يتواصل معنا حتى هو، نعطيوه الموديل ديالها ونعطيوه فين كاينه السيارة، ومرحبا بالجميع. وكيف ما قلنا لكم الاخوان كاين هاد السيتروين بيرلانغو موديل فيها 2021 كما كتشاهدوا. اللي عجبته هاد السيارة يتواصل معنا ولا يخلينا في ال commentaire او لا يتصل بالهاتف ديالنا ان شاء الله، وحنا نعطيوك الثمن ديالها ونعطيوك فين كتواجد السيارة، وراه الثمن جد مناسب الاخوان. بالنسبة للناس اللي بغاو يشريو السيارات راه الثمن جد مناسب الاخوان كما كتشاهدوا الاخوان السيارة. كما كتشاهدوا فهمتيني الاخوان. اللي عجباتو شي حاجة عندنا في هذا الفيديو الاخوان يتواصل معنا ان شاء الله، ونعطيوه الموديل والثمن وكل شيء راه موجود الاخوان كما كتشاهدوا. الجديد راه موجود الاخوان، ومرحبا بالجميع الاخوان. وكاين الاخوان هاد الفياط هادي حتى هي راها كاينه. بالنسبة للموديل ديالها والمعلومات ديالها غتلقاوهم عندي الاخوان، غير ما عليكم الا تصيفطوا ولا تخليو له في ال commentaire، ولا الرقم ديالي راه ظاهر عندكم في الشاشة، تواصلوا معايا ان شاء الله وما يكون على خير. هانتوما الاخوان كاينه هاد السيارة هادي ها هي. الاخوان ديالنا والمتابعين العزاز، وصلنا لنهاية الفيديو. الاخوان كنوصيكم اللي عجباتو شي حاجة الاخوان يتواصل معنا، اولا كيقلب على شي سيارة يتواصل معنا، اولا عنده شي سيارة في مدينة فاس باغي يلونسيها للبيع نجيو نلونسيو له السيارة. المهم هذا هو الرقم الهاتف ديالنا، تواصلوا معنا ان شاء الله وما يكون غير الخير الاخوان.